وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره والله غالب على أمره والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين والله ما يحصل والله ما يحصل والله ما يحصل والله ما يحصل اقسمت بالله حروف في نعمه انت قاعد المهم وتصدق ما انا مش حافظ بعد الناس اصلا مستنيين الايتين دول بس بلاش الشغل ده براءات ده. والله الناس مستنيه اقسم بالله لا والله لا اقسمت عليك بالحي القيوم لا تكمل ما ينفعش ولما بلغ أشده آتيناه حكما وكذلك نجزي
وشيخي هعمل فيه ايه؟ عمي وشيخي امام الدنيا كلها. وراودته التي ضاع في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. جبنا تاني يا مولانا يا سيدنا، جبنا تاني وغلقت الابواب وقالت هيت لك. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. لا عليك يا سيدنا، بس سيدنا يوسف إلا لما تبرأ يا دكتور عبد الفتاح، ما تسيبوش إلا لما تبرأوا. قال معاذ الله. كمان يا سيدنا. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي عايزين الاولانيه، قال معاذ الله الاولانيه. إنه